موزايك FM، الإذاعة الأولى في تونس. انتبه اش قال، انتبه اش قال. صباح نور يا جماعة. اليوم باش نحلوا موضوع مهم برشا اللي هو الاتصال الحكومي، وخاصة في رئاسة الحكومة في القصبة. باش ننطلق من بوست كانت هبطته رئيسة المكلفة بالإعلام في رئاسة الحكومة سماح مفتاح، اللي قالت: صباح النور، توحشت الميكروفون والكاميرا والحوارات والنقاشات. شنو رايكم في بث مباشر أسبوعيا من القصبة نسرق فيه بعض الدقائق من السيد رئيس الحكومة ولا من واحد من مستشاريه؟ الأسئلة عليكم، أنا نوصلهم وضيوفي يجاوبوكم، وكان هذا في شكل سؤال. البوست هذا خلى برشا تعليق من برشا صحفيين، وحتى من عضو الهيكا هشام السنوسي اللي كتب لها أسئلة بالواسطة: حضور الصحفي وتوليد السؤال من أجوبة المستجوب مسألة أساسية في الحوار وهي لعبة. قالها: أشهد أنك تجيدينها، ولكن اليوم المقترح هذا فهو ذو بعد اتصالي. نلقاو في راس قفريش اللي كان في رئاسة الجمهورية في عهد المرحوم الباجي قايد السبسي، يقول لها: نتصور تعيين ناطق رسمي حقيقي يخرج يتكلم باسم الحكومة حاجة مهمة. ألفا يوسف تقول: الحكومة ورئيس الحكومة وجه يضحك. كيف صابرين بانتيني نائبة سابقة في مجلس نواب الشعب، وكيفاش باش يتعطاو أسئلة المواطنين بأي طريقة؟ ثم هل هذه مهمة ديوان رئيس الحكومة ممثل في مستشاريه والمكلفة بالإعلام والاتصال؟ وفما وسائل إعلام وفما صحفيين يقوموا بالمهمة هذية. رينا مقالات زاد تكتبوا اللي يقولوا اليوم القصبة تحب تسكر الباب على روحها وتعمل حواراتها وحدها، وهذية بطبيعة حاجة مش معقولة وما نجموش يقبلها حتى صحفي. بالله ما باش نحط الامور في اطار، خاطر هذه وجهه نظر واحده فقط. عندي زوز ملاحظات على الكلام اللي كنت تقول فيه. معش اياد زاد انت انا ما كملتش السؤال نتاعي. لا مش معناتها ملاحظات على الكلام اللي تقال، معناتها نتاع هشام السنوسي ونتاع الاولاد الكل اللي كانوا تكلموا، زملائنا واصدقائنا الصحفيين. الملاحظه الاولى يا اخي الهيكاش مدخلها معناتها هي في حاجه كيف هكا. هذه الملاحظه الاولى، هيكا هي مسؤوله، هو هيكل تعديلي لوسائل الاعلام. بقى انه معناتها عضو الهيكا السيد هشام السنوسي يعطي في رايه معناتها في حاجه تخص العمل الصحفي بيور اي دور. هو ظهر لي ما عملش تصريح، وظهر لي عمل كومنتير كتب لها كومنتير. بصيرته يا اخي كي واحد يتكلم بالله لحظه ماني هيك. في بالك الموضوع هذا يتحل في فرنسا نفسه؟ لا جوست نقول لك السياسه لقات روحها اوبليجي ما تنجمش الهيكا نتاعهم هما السياسه اللي قالت مش اللي خليني نكمل جوست نجاوبك على انت قلت لي الهيكا تلقى روحها ما تنجمش في فرنسا ما نجمت تعمل حتى شيء. ايمانويل ماكرون جايينها بعد وقت اللي يعمل فيديوهات كيما هكا على خاطر هي تعاقب فقط على اللي يصير في انترنت، ولكن من حق الناس الكل باش يتكلموا. تفضل امين. به ما عندوش صفة، هو عنده صفة. صفته شنو معناتها؟ أنا كي نتكلم اليوم بصفتي شنو؟ بصفتي دجاج الحومة؟ ما بصفتي يا أخي منشط وصحفي في إذاعة موزايك. معناتها هو راهو عضو الهيكا، كي يتكلم عضو الهيكا راه ما ينجمش يكون مواطن عادي قاعد يعطي في رايه. هذا ملاحظة. الملاحظة الثانية فإنه هذا لا يعني إنه ما فماش حوارات، معناتها من غير ما نتشنجوا تشنج اكثر من اللازم. هو معناتها في العالم الكل فما يخرج يتكلم على عباد ويعمل حوارات، معناتها ما قالش ما عادش نعمل حوارات راه باش شكون نجاوب كان في معناتها بقى بعد انتم احرار. فوالا هذوما مختلف الاراء. فما صحفيين زاد ريناهم تكتبوا، رينا مقالات هبطوا زاده في بزنس نيوز وغيرها. هذاك علاش انا تكلمت البارح في تصريح حصري الموزايك كافيه مع سماح مفتاح اللي باش تفسر لنا شنو هو المقترح نتاعها اللي قالت معمول به في الدول الديمقراطيه، وهو سياسه قرب باش رئيس الحكومه يقرب للناس. الفكرة هي فكرة اتصالية في إطار الاتصال الحكومي، في إطار عصر الديجيتال، في إطار زاد كذلك احنا كحكومة اليوم نحب نكونوا حكومة القرب. فكرة سهلة برشا كانت أنه نحلوا البيبان، نعملوا ان لايف ستريمينج هكا باش الناس التوانسة المواطن العادي يشوف القصبة من داخل، يشوف الكواليس نتاع الحكومة، يشوف العمل الحكومي، يشوف السيد رئيس الحكومة كيفاش يعدي نهارو، كيفاش يخدم السادة المستشارين. يظهر لي اليوم للأسف التوانسة كان تحكي لهم على لو ماتينيون ولا الوايت هاوس ممكن يعرفوا الكواليس والمكاتب من داخل والعمل وما يعرفوش القصبة. نحلوا الباب هذا يكون فما تواصل من نوع جديد وتواصل لدقائق. أنا حتى قلت في التواصل هذا علاش لا لو فما أسئلة متاع مواطنين نجاوبوا عليهم. فوالا هذايا التفسير نتاعها. وتجاوب زاد على الناس اللي قالوا هي خاطر كانت صحفيه واعلاميه فاليوم باش تقوم بالدور نتاعها هذايا، وهذا مش معقول. فقالت ان اللي نقوم به راهو فما فرق بين الاتصال وبين الصحافه.
الفكرة متاعي أنا هو عمل اتصالي بحت، ما عنده حتى دخل بالعمل الصحفي. لا حكيت على حوار، لا حكيت على سبق صحفي، ولا حكيت على عمل صحفي هاجر يعني معمول به وشفناه البرة، ماهوش بدعة بالكل. أنا الكاسكيت دو جورناليست زاد ديما تغلب، راهو أنا في الأساس كنت صحفية، فممكن تفهمت هكايا اللي هو حوار، لكن ممكن البعض اللي ما فهمش، على خاطر للأسف احنا استانسنا بطرق التواصل الجامدة، طرق التواصل الكلاسيكية. الحق في المعلومة راهو، والحق في أنه الصحفي يسأل والصحفي ياخذ المعلومة، هذايا حق حتى حد ما ينجم ينحيه اليوم على الصحفيين. وكو دير دو اليوم نجي أنا كصحفية. فوالا هذايا بالنسبه لها هي، وفسرت وجاوبت على الانتقادات. قبل ما نمشي رؤساء حكومات اخرين، شنو رايك اياد؟ شوف، هو معناتها اللي تطرح فيه يطرح في كل الحكومات، كيفاش باش نتواصلوا؟ هل انه نكتفيوا فقط بالحوارات معناتها اللي تصير مع الصحفيين وفي التلفز وفي الراديولات والميديا دماس والا لا؟ الخيار صحيح. المشكل اللي صار هو انه الكاسكيت نتاع الصحفيه كما كانت تحكي سماح خلات الرأي العام يتصور اللي هي في نفس الوقت تحب تخدم لو كومينيكون اي لو جورناليست. نتصور التوضيح اللي عملته نحى اللبس هذا، واليوم كيف هي نحات الكاسكيت نتاع الجورناليست ولات تخدم في الاتصال، من حقها باش حكومتها ورئيس حكومتها تحط تو لي مويان بوسيبل باش توصل رايهم وفكرتهم. ومن بعد هذا ماهوش باش يمنع الصحفيين من انهم ينقدوا، من انهم يطلبوا حوارات، من انهم يسالوا. بالتالي معناتها في تقديري يمكن من الاول قبل ما تتكلم هي يمكن صار انطباع ان هي تحب تلعب في نفس الوقت دور المسؤول الاتصال ودور الصحفي. بالتوضيح اللي عملته ظهر لي ما عادش فما حتى مشكل. فوالا دونك هذه هي اللي وضحته. كما قلت لي دو كاسكيت هما اللي غلطوا. هي خدمتها اليوم لازمها تخرج رئيس حكومتها اللي هو عارفه في احسن صوره، اللي هذه من خدمتها مطالبه به في الاخر. مش كان مع هشام المشيشي، زاد رينا الفخفاخ يحاول انه يقرب. وقتها عمل الاجتماع مع المؤثرين في الريزو سوسيو، وقتها وقامت عليه شويه الخيامه كيفاش يخرج لي انستغراموز معاه. شفنا الشاهد زاد اللي كان وقتها في ديسمبر 2017 وقت اللي خرج وعمل حوار على فيسبوك. يقدر انه السياسه التواصليه للحكومه لابد انها تتطور. اليوم فما عدد كبير من التوانسه يتابعوا الاخبار مش عن طريق القنوات الاذاعيه والتلفزيونيه، عن طريق صفحات التواصل الاجتماعي. رئيس الحكومه حب يتواصل مع الناس هذه، خاصه مع الشباب. رئيس الحكومه عمره 41 عام. رئيس الحكومه قال نحب نعمل موعد شهري مع التوانسه. هذا كان مهدي بن غربيه وقتها مستشار رئيس الحكومه، وشاهد عمل لك الحوار الشهري مره واحده وما عاودوش. في باله شهري يا اخي ما تعودش من بعد. لا شهري معناتها مره واحده مره في العمر. هذه كان في ديسمبر 2017. هذا هو الفرق بين الشاهد الفخفاخ. ما تستناش مني باش نقول لك انه الريزو طايح في القصبه. انت عاد وقت فما انترنت باهي غادي ما نعرفش ديما كونكتي بالتليفون. ما تعرفش النطق الرسمي نتاع لا كونكتي بالتليفون ما عندكش الريزو نتاعو. لا هو مثلا ما عنديش وي في. انت ما عندكش كود وي في في البيرو؟ ما كانش عندي وي في. معناتها نطق رسمي باسم محكوم ما عندوش كود وي في. ايه شنو المشكله؟ كنت نستعمل في التليفون نتاعي وتابلات. مش نشكي راهو اسمع، يمشيوش الناس يتصوروا نشكي. لا كنت نخدم في ظروف طبيعيه وعاديه. هذايا الفرق بين كما شفنا الشاهد الفخفاخ هشام مشيشي اللي هما في العمر صغار في الاربعينات. فرق يحاولوا انهم يقربوا للاغلب العباد اليوم اللي هما كونيكتي على انترنت. فرق بينهم هما بين اللي هما اكبر في العمر كانوا رؤساء حكومات قبل كما علي العرايض جبالي ولا حتى الحبيب الرصيد، كانوا اكثر كوميونيكاسيون كلاسيك. الحكايه هذه راهي عامله بوليميك برا. باش نمشي نهزكم زاده حتى لفرنسا، وقت اللي كان ايمانويل ماكرون مازال اليوم يعمل في الصفحه نتاعو دي فيديو دي كونتراكتي، يحاول يقرب للناس بطريقه اخرى. موجود في لي ريزو الكل. كان تشوف اوباما في 15 ريزو سوسيو موجود فيهم. اكثر تويت كان عاودت بارتاجه برشا مرات في تاريخ فرنسا هو ايمانويل ماكرون، وقت اللي الفيديو الصغيره اللي فيها وقت اللي يحكيوا على الكوب 21 وقت اللي يقول ميك اور بلانيت جريت اجين ضد ترامب وقت اللي ترشح للانتخابات. وزاد كيف ادوارد فيليب اللي كان رئيس الحكومه نتاعو اللي كان عنده كل جمعتين لقاء على الفيسبوك. بالحق هو يقرا لي كيستيون في اللايف ويجاوب عليهم. هذا اكستري من روبورتاج. زاد هما في فرنسا يقولوا وين تقف حدود الاعلام، وين الاتصال، وين والبروباغندا زاد وين. À nouveau, vous dire bonne année 2018.
C'est la petite surprise du chef des vœux à la jeunesse sur Facebook et Twitter cette fois. Et donc, demandez-vous chaque matin ce que vous pouvez faire pour la France. La maîtrise de sa communication via les réseaux sociaux, c'est la marque de fabrique de ce président très numérique. Via ses réseaux, Emmanuel Macron s'adresse directement aux Français, mais n'échange jamais avec eux, à la différence du Premier ministre. La première question à laquelle je réponds est une question posée par Ange Déchu. Ce lien direct lui permet bien souvent d'ignorer délibérément les médias traditionnels. Pas de questions, pas de contradicteurs. Cette technique, saturer les réseaux sociaux et frustrer les médias traditionnels, lui permet, dans les pas de Barack Obama, un contrôle permanent de son image et le verrouillage des informations. باراك اوباما اللي كانت في الصفحه الرسميه نتاعو كل يوم فما فوتو دي جور، كل يوم فما تصويره جديده، دي فيديو كل يوم من وسط الوايت هاوس، وحاجات اللي هو نشوفوه يفطر، نشوفوه قاعد. ممكن هذا اللي كان في مخ سماح مفتاح ولا حتى المكلفين بالاعلام في رؤساء الحكومات الجدد. نراو زاده ناس مختصين في الاتصال السياسي في فرنسا اللي ينقدوا اللي يصير هدايا، ويقولوا وقت اللي يعمل ايمانويل ماكرون هكا والسياسه يحاول باش يتدخل ما ينجمش، كما كنت تحكي انت على الهيكا امين، ويقول مثلا كما دومينيك فولتون اللي هو مختص في الاتصال السياسي يقول اللي هو مش معقول اليوم الاتصال السياسي هو وقت اللي ليتا يتكلم بالطريقه هذه راهي تولي بروباغندا وتدخل بينات بعضها. احنا اليوم في جينيراسيون جديده عام 2020 لازم حتى الناس اللي يحكموا فينا يتبعوا طريقه الاتصال نتاعهم الاجواء الجديده. يعطيك الصحه، بارك الله فيك هاجر.